Hi guys، الجزء الثالث من تقييم اطلالات المشاهير. المهم بعرس نارين عنهم نور و ها عنهم نور وكريم. ان شاء الله بكره ما تفيقوا على خناقه انه لابسه مثل العروس تقريبا، يعني انه هيك نفخ، بس لا مغلب، بمزح، ما تهجموا. المهم لبس كريم كتير حبيت هيك، انا بحب هذا ال easy peasy، بدون مخطط، بدون هيك اشياء، هيك عادي بسيط بسيط ولا شفيق. المهم فستان نور حلو، بس احس انه no over نفخ، يعني لو كان انه هيك ضيق احس انه احلى. ايه رايكم؟ المهم الشعر perfect، ال makeup perfect، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، ما تنسوا تقولوا ما شاء الله على كل حدا. وعنكم هون محمود بيسان، تعرفوا انا بحبهم يعني، اكيد ما حقول شيء سيء عنهم. المهم محمود طالع cute كمان cute، بيسان طالع لسه اكيد. شو اسمه، احس في شيء متغير في بيسان فانا ما بعرف، بس الشعر wow، الفستان wow، مع انه بيسان دائما بتطلع top في الاعراس، اليوم حسيتها هيك بسيط اكتر. نرجع بسيط ولا شفيق؟ خلص بمزح بمزح. المهم حبيت الفستان كتير، حبيت الميك اب، حبيت الشعر. like و share subscribe. اللي بعده ميرا اتوقع. ايه هلا هي دائما بتكبر بحالها، هذا شيء طبيعي صرنا حافظينهم، بس لليوم حبيت الفستان. ارجع اقول انا من فئة الضيق والبسيط، لا ما حقولها هالمرة. كتير حلو، حبيت يعني، احسن من تبع اخت الشقرة ام عيون خضر. حلو حلو الشعر، حلو الميك اب كمان. الجزء الرابع بيجي بعده. اعملوا follow okay، خلينا نوصل 800 الف، عيب عليكم.